صلى الله عليه وسلم سيدنا الرسول عليه الصلاة والسلام لما رأى الصحابة عدد كمية كثيرة أكثر من 100,000، لكن لم يجد إنه من يسلمه، يعني إنسان يكون عمره طويل حتى يصل لشيخ عامر التجاني، ما في، لأن بين شيخ عامر التجاني والرسول عليه الصلاة والسلام 1186 موجود، وعمر وعثمان وعلي وغيرهم من الصحابة كلهم موجودين. عندما التفت إلى جهة فوجد صحابي آخر، قال له أتنوا إلي. النبي قال اتنوا إلي. لما دنا قال له عندي سر أمانة صاحبه ما ظهر، هسه لسه في الغيب، لسه ما ظهر ووقته طويل، عندما يجي تسلمه هذا أمانة مني ولك ومنك والخلق. ما هي الأمانة؟ النبي سلم جوهرة الكمال لشيخ الصحابي الجليل شمحروش. بتصلي ركعتين قبل الدخول. أول ما خلاص دخلت بيمنعك من العبادة، وبيقول لك لا يجوز العبادة فوق العبادة. أنا شخصيا سألت الشيخ، قلت له يا شيخ أنا لو دخلت جوا بنقرأ قرآن ممكن نذكر استغفار نعمل، قال لي لا يجوز العبادة فوق العبادة، بس العبادة اللي سلمناك له ده بس تذكر. ما تصلي أوقات الخمس جوا؟ لا أروح بصلي، الإمام يعزم في المسجد وأروح أمشي بصلي. روحك ذاتك؟ أروح أمشي بصلي، محل ما خلاص الناس أقاموا الصلاة أروح أمشي بصلي. أول حاجة يا جماعة، في مرأة بقول لها مريم جمع، وفي واحدة بقول لها بطة، وفي واحدة بقول لها لولا، وفي واحد اسمه شمحروش، وفي تاني اسمه حيلوش، وفي واحد اسمه حافلتوش، والتاني اسمه برغان. حتى في بعض العادية أجيب يا تمر يا سلطان الجنوب بحق الإنس ويا شمحروش ويا برغان عمرتكم أنا بخداعة جتل العنين، فأنت سميها طوالي في كل وقت. صلاة الفاتح دي مفتاح للتربية، صلاة الفاتح لما أقول لك. عندما سئل الشيخ عن كيفيتها قال لهم إن صلاة الفاتح لما أغلق أمر إلهي لا مقال فيه إلى العقول. لو على التقدير قدرت 100,000 أمة، وفي كل أمة 100,000 قبيلة، وفي كل قبيلة 100,000 رجل، وكل واحد منهم عاش 100,000 سنة، وجمعت عبادات هذه الأمم كلها لم تعدل صواب مرة واحدة من صلاة الفاتح. الشيخ يتصور بصور مختلفة، يجيك في الغرفة الشيخ ذاته يجي، الشيخ ما عنده حق التصور، يجيك في حالة فلا بد أنت تصبر. بعد ما خلاص صبرت وكون بحصل شنو اتفاقية بينك وبين الشيخ، وكيفية الاتفاقية بيسألوك أسئلة. الشيخ بيجي بيسألك أول حاجة يسألك القرمة اللي أنت جيت دخلت بها. جماعة القرمة دي بين كان المفروض نذكرها. القرمة دي يا دوب الحاجة الوثيقة بتكتبها أنت خش الخلوة دي بقول لها القرمة دي الوثيقة، فبيجي برفع القرمة دي فوق وبنزلها، لك أتعرفه هذا كده، تعرفه هذا يرفع عليك القرمة. فإذا أنت عرفت قلت لا يعمل لك كده، أيوة نعم، يقول لك دي القرمة. فإذا قلت نعم دي قرمة عادية وكده فأنت فشلت في الامتحان، يعني ما بيعاقبوك لكن تاني تعود الخلوة مرة تانية. فلا بد إنه كل شيء موجود في الكون هو الله سبحانه وتعالى، كل شيء موجود في الكون هو الله. فيقول لك ده شنو؟ ده الله، ده شنو؟ ده الله، ده شنو؟ ده الله، ده شنو؟ ده الله. أنت منو؟ الله، أنا منو؟ الله. بعد ذلك أشياء أنت نجحت في الامتحان.